أهلا بكم. تحطمت إذن طائرة ركاب آتية من كانساس في نهر بوتوماك بواشنطن بعد اصطدامها جوا بمروحية عسكرية قرب مطار ريغان الوطني وفق ما أفاد به مسؤولون. وقالت المتحدثة باسم البيت الأبيض كارولاين ليفيت لقناة فوكس نيوز قالت إنه جرى إبلاغ الرئيس الأمريكي دونالد ترامب بالحادث، فيما أفاد سيناتور أمريكي في ولاية كانساس أنه يعتقد أن نحو 60 راكبا كانوا على متن الطائرة التجارية المنكوبة. هيئة الطيران الفيدرالية الأمريكية أمرت بوقف حركة الملاحة في مطار ريغان بينما هرعت طواقم إغاثة وخدمات طوارئ إلى موقع الحادث.